السلام عليكم، معكم عصام وكيل عقاري. الا بغيتي تشري عقار في سيدي علال البحراوي ولا سلا، تواصل معنا وغادي نعرضوا عليك العقار اللي عندنا ودرنا عليه بحث وتاكدنا انه ما فيه لا مشاكل لا نصب. كما عودناكم كل مرة معلومة جديدة على العقار، واليوم غادي نهضروا على الضريبة الارباح. هي ضريبة تتخلصها للدولة الا بعتي عقار، 20% على الارباح ولا 3% على القيمة الكاملة باش بعتي العقار. القيمة اللي كثيرة فيهم هي اللي غادي تخلص. مثلا ربحتي 30 مليون، ما تتخلصش 20% ديال 30 مليون، تينقصوا لك مصاريف التملك، التسجيل، التحفيظ. وكاين حالات اللي ما غاديش تخلص هاد الضريبة هادي، مثلا الا كنتي ساكن فيها اكثر من 5 سنوات كسكن رئيسي، ولا الا داز داك العقار بتفويت بدون عوض فحال الصدقة ولا الهبة.